البنات ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دائما معكم كوكي كوافير استيتيك. اليوم راح ندير لكم موديل جديد، يعني نموذج تاع لي زاكسيسوار الصغار، يعني اللي نديروهم في وسط لاكوافور، يعني بصح نوزعوهم ما نحطوهمش كوم اكسسوار، اللي نديروهم مع هذا المساك اللي راكم تشوفوا فيه. شنو نحتاج هنايا؟ نص متر كيما راكم تشوفوا تاع السلك، هذاك السلك النحاسي. انا خيرت اللون الرمادي كيما راكم تشوفوا. واش راح ندير البنات؟ راح نخدم لكم ندير اميناج، راح نخدم لكم بهاد لي بول فيهم الوان بزاف كيما راكم تشوفوا. اش راح ندي اول بوله نديها في الفضي، لون فضي، يعني باه نكسروا الالوان. نديها كيما راكم تشوفوا هنايا، عمرت جهه واحده يعني، ويعني درته في المنتصف، ها بليته يعني طبقته على زوج كيما راكم تشوفوا. ونبدا كون دابيتود كيما راكم تشوفوا لي في. شندير؟ نروح نزيد نعمر من الجهه الثانيه، من جهه اخرى. شنعمر؟ شندير الالوان؟ صبروا نجيب الديره عندي لهنايا. نديرو الفضي بالابيض، نشوفوا الابيض. انا نروح للصغير دروك. ندير 5 صغار، هادو راكم تشوفوا فيهم، ها همينه، جيسبر راهم يبانوا لكم. يعني هادو فيهم لي طاي، فيهم لو بلون كاسي، اللي تعرفوا كيفاه تخيروهم. جيسبر راه يبان لكم. نعمر انايا وحده 2، نعمر 5. يعني نتوما من الاحسن تكونوا يعني موجدينهم باش ما تتغبنوش. درت 3، راح نزيد 2، يعني ندير 5، نديرهم على شكل ورده صغيره كيما راكم تشوفوا. ها هم ليكم، يعني مانيش نشوف في الكاميرا الا هي تبان ولا لا. يعني نفس الطريقه اللي وريتها لكم في اول درس، يعني في اول نموذج. مي هنايا درت 4 ما درتش 5، تروحي درت 5 مي معليش 4 يعني، ويعطوكم فوليوم. يعني ما بغيتوها شارجي ديروا، ما ديروش 4، ديروا وحده، يعني كل واحد واختياراته. ونروح للجهه الثانيه اللي باقيه اطول. سينو نعمر الجهه هذه اللي مليح، لا بغيتو ولا ما بغيتوش، يعني توازنوا. من بعد كي تولوا في التحت تبداو تهبطوا، يعني بداو تعاوضوا في الوردات تاعكم. اش راح ندير نفس الشيء 4 كيما درت من هيه. 1 2 طاحت معليش، يعني حذاري على الاطفال الصغار، يعني الا تلموهم بالذات اللي عندها دراري صغار ولا ان بيبي في الدار ولا ما يعرفوش، دونك حذاري. دونك شوفوا لا ميم شوز. نروح ندير نفس الشيء اللي درتو بصح شاهي هنايا. شوفوا نزيد ندور، شوفوا البنات يعني يليق هذه ثاني تزيد تتزير عداك باش نروح نخدم الجهه الثانيه. دونك اسيو تخلوا نفس المسافه حد بين الوردات، بيناتهم كاع كامل. يعني انا مانيش نخدم الاز باسكو الكاميرا شويه راهي بعيده عليا ولا طابل هابطه. دونك شوفوا لي في، زيروا لو ماكسيموم. شوفوا يعني غير بشويه تبدا تكون لكم. جيسبر راكم تشوفوا. توجور هنايا ما تنساوش تبليو هذه، توجور ثاني تبلعوها تغلقوها. انا في الاول ما غلقتهاش، مي دوك راح نغلقها كيما راكم تشوفوا لي في. نزيد نزيرها مليح. دونك نروح للجهه اللي راها تبان طويله ونعمرها ثاني. زدت عمرت كيما راكم تشوفوا، الخطره عمرت 5 يعني باش ما نغلطش. شوفوا يعني، ونخلي هاد لا ديستانس باش ندور. يعني مش غير نشوف لا كاميرا راكم تشوفوا غايه ولا لا. شوفوا راهي باينه ديفيرونس، هذه فيها 4 وهذه فيها 5. ونزيد نبليي لا ميم شوز، ونروح ندير 5 من الكوتي الاخر ثاني. توجور باه نعرف واش من جهه راني فيها اللي نصيبها طويله هي اللي راح نعمرها. داكوغ لي في. ايضا هاني وينه، يعني راني نوقف الفيديو ونرجع قد ما نعمرهم باش ما نديلكمش الوقت بزاف. هاني درت 5 كيما درت من هيه بنفس الطريقه. كيما راكم تشوفوا. ونهبط نبليي هنا ثاني، هنا نغلق. يعني اسيو تحسبوهم يعني باش ما تغلطوش ويطيح لكم لا ميم ديستانس بيناتهم. جيسبر راه يبان. ونزيد نهبط نعمر واش من حجر، نعمر شويه كبار. هادو البيضين اللي شويه كبار. 1 2
3 4 يعني ونزيد لا سانكيام بعد تجيني جونغ اون فلور. كاينه اون فاصون باه نخدموا بها لا فلور من بعد نوريها لكم معليش جيسبر راح يتبان لكم. دونك لا ميم شوز كيما درنا من هيه نديرو. انا شغل لتحت مادامني هابطه لتحت راكم تشوفوا فيا راني نعمر راني نشارجي فيهم باه الفوق يجوني خفاف ومن تحت يجوني مشارجيين. شوفوا لي في نشوفوا نفس الشيء. نزيد نغلق هنايا يعني هادو ساهلين والعقيق هذا رخيص موش غالي يعني تقدروا كامل ديروه وتعمروا به يعني حاجه بسيطه تزيد لكم النص في لاكوافير. دونك نروح للجهه اللي طويله لا ميم شوز ندير نفس الشيء. هاني عمرت 5 كيما راكم تشوفوا. شوفوا نزير مليح مليح يعني هنا شغل ما بعدتش بزاف يعني باه تجيني شويه مشارجيه باسكو هذه غير صغيره مش كبيره بزاف. شوفوا كيما راكم تشوفوا لي في راح نزيد يعني باه نبدل شندير ندير وحدين شويه كبار عليها. لا ما نديرش شويه كبار نقولكم شندير نبقى في نفس النموذج مي دونك نقولكم راح ندير. نعمر السلك ثاني كيما هكا بربع حبات ونولي لكم ولا نقولكم نعمرها 3 حبات ونولي لكم بصح واش من حبات نعمره بهادو اللي كامل صغار. هادو صغار اللي بديت بهم في الاول داكوغ. هاني عمرتو دوك نجي نفينيه قدامكم. راح ندير نخدم ب3 راح ندير لي في نفس الجهه يعني راح نطلع شويه باش ما يجونيش متقاربين 3 يعني عينكم ميزانكم يعني نتوما اللي تبقى تاكروا وديروا الشكل اللي بغيتو يعني افورس اللي غادي تخدموا تفهموا وحدكم. نقعد في نفس الجهه البنات ما نغلق ما والو نروح نزيد 3 واحد اخرين من هادوك الصغار كيما راكم تشوفوا. هاهم ليكم شوفوا واحدة 2 3 ونروح نزيد تاني 3 واحد اخرين كيما راكم تشوفوا. حسبوهم باش ما تغلطوش. شوفوا هاهم ليكم هنايا كوتي. الشيء اللي درته في الجهه هذه نفسه نروح نديره في الجهه اللي منها بصح شاهي قبل البنات شندير قبل نغلق هنايا ونروح للجهه الثانيه داكوغ. هاني غلقت دونك نروح للجهه الثانيه. نروح شوفوا يعني تخيلوا تعمروه من الفوق للتحت وتزوقوا به الشينيون يجي يهبل. دونك نروح نعمر هذه الجهه يمينه طويله ونولي لكم وندير نفس الشيء اللي درته في الجهه الاخرى. انا درت لي في عمرت 9 ديريكت هاهم ليكم واجدين. دونك نبدا نبلي. دونك هنا كملنا نروح ندير نجيب 3 كيما درت الجهه اللي من هيه. شوفوا يعني وبليو هنايا في لافان هذا بليوه باش الحب هذاك اللي عمرتوه ما يطيح لكمش داكوغ يعني راك تكونوا حكيمات. دونك 1 2 3 لو غيست نخليه لتحت وراني نبلي. ونزيد 3 واحد اخرين كيما راكم تشوفوا بلا ما نغلق راني في لو ميم كوتي مازلت كيما درت قبيله. هذا اللي يحبوه شارجي شويه. انا هذا علاش شارجيته يعني بنديرو في المساك في لافان ويجيني معمر. و3 اللي بقاو هاهم ليكم البنات. جيسبر يعني العمل تاعي مفهوم يعني كي تولوا تخدموهم يا حسره تولوا وحدكم تكريو تولوا نتوما المبدعات تولوا تفنوا فيهم. توجور قلنا البنات كي نكمل نغلق نزير هنايا نغلق وين ما يبان لكم باللي راها فتحه اغلقوا يعني ما تخافوش زيروا سلك يعني تمودلو كيما بغيتو. شوفوا هاهي ليكم. انا راح ندير هادو تاع اللي بقاو في الجهه اللي من هنا راح نهبطهم ونزيد نبلي هنايا. يعني انا بور موا هذا يعني كافي اني نعمرو في مساك. اللي تحب تزيد تعمر ولا تشرجي ولا تكمله كاع وديره كامل وديره يعني اكسسوار كبير يعني هي حره.
شوفوا لي في شا راح ندير. راح نجيب مساك، هذا المساك الاسود كيما راكم تشوفوا. بصح شا ندير، شوفوا البنات، شوفوا لا تكونوا ذكيات، يعني ما تعرفوا كيفاه تحزموه مليح هنا. جيسبر راه يبان لكم غير بشويه بشويه. وتحبوه عرض من هكا تقدروا تعرضوه، نتوما تتحكموا في الوردات البنات. ها هو ليكم، شوفوا نفس السلك اللي طويل من هنا نجيبه منا. شوفوا زيروا، ما تخافوش، طلعوه زيروا للماكسيموم، باسكو هذا مساك. وياكم شفتوا حنا العرايس كيتصدروا كلشي يلصق في البلوزه، كلشي يلصق في القفطان، تالمون كلشي شارجي. دونك درت لكم اكسسوار صغير بسيط وسهل جدا، يعني تقدروا تزيدوه في لو شينيون. شوفوا تقدروا تفتحوه هكا، تقدروا تخلوه طالع كيما تحبوا نتوما. دونك انا شا راح ندير، شوفوا توزيع هادو، وحده راهي رايحه من بلاصتها، معناها يكونوا كيما هكا كيما راكم تشوفوا. يا اخي الحسابات يلق ما تتخربقوش ما تغلطوش. دونك انا شا راح ندير، نجيبهم في زوج ونلاقيهم ونزيرهم بلا بينس ونقصص. داكوغ. دونك شوفوا جد سهل، وتبغوهم قصار على هكا ولا صغار تقدروا. غير انا درتو شويه طويل، كنت قادره نحبس لهنايا، مي بغيتو شويه معمر. ونوريكم فكره تاع 3 تاع 4 تاع، فهمتوا يعني باش ما يجيكمش صعب. شوفوا يعني زيروا وعاودوا، ما تخافوش للماكسيموم، باسكو يبقى لكم الظهر ما يخسر لكمش. يعني تقدروا تكروهم للعرايس، تقدروا تخدموهم في الصالونات تاعكم وديروهم تبيعوهم، يعني نتوما احرار. دونك انا ما اكتفيتش بهذا القدر، يعني علاه نرمي السلك، علاه نقطعو، جو بريفير نزير هكا ويبقى لي الاكسسوار الظهر كامل، ولا نروح نقطع السلك ومن بعد يتحلي الاكسسوار. سي فاسيل يعني باه تمانيبيولوه تدوروه. شوفوا ها هو ليكم الاكسسوار جاهز. جيسبر تكون عجبتكم الفكره. تقدروا ديروا غير نص الاكسسوار، يعني تقدروا ديروه صغير على هكا، يعني نتوما احرار. انا فضلت الفكره هذه، يعني كل واحد وحر يدير واش بغا. شنقولكم تهلاو لي في رواحكم، والدرس القادم ان شاء الله. السلام عليكم. كاينه حاجه ما ننساهاش، كاين اللي راهم يبغوا يتواصلوا معايا وما يعرفوش كيف يتواصلوا. دائما اي فيديو نخليها ديروا في بالكم باللي دائما رابط الفيسبوك او الانستغرام او الجروب تاع الفيسبوك اللي انا فيه حلاقات يعني من جميع الوطن يعني مجتمعين فيه، راه كاين الرابط تاعهم في صندوق الوصف، يعني من ثم تقدروا تتواصلوا معايا يا البنات. السلام عليكم.